حجر صحي أغار على وطني من حجر وشجر، خاوي خاوي على عروشه من بشر. لم يعد لي فيه أنا أي ممر، كأني كنت يوما فيه بلا أثر. على جنب شرفة نافذتي أنا مستقر، أطل منها على عالم بلا غضب. كسراب ماء في طريق سفر، أرتشف جرعة من عسل وماء مطر. أصاحب كتاب وقلم من غير ضجر، أسترجع ذكرياتي بكل سرى، لأكتفي بحجر صحي وخبر. من منابر موثوقة بكل رحابة صدى، هجرت فيه أحبتي بلا طوع ولا خير. إذا أعجبتكم تابعوني على اليوتيوب شاعرة حنان لغفري، وشكرا لكم.